سفر نينة، مساء الخير، اهلا وسهلا فيك على موقع شارع الفن. خبرينا اليوم مشاركتك بالميركسدور. أنا كنت بلجنة التحكيم السنة، وأكيد من بعد اجتماعات عديدة ومن بعد غربلة ومن بعد يعني روتين اللي بنمرق فيه أكيد على طول باللجان، تم اختيار الفائزين اليوم. هيدا ما بيعني إنه يلي ما أخذوا الجائزة اليوم ما بيستاهلوا، بس بالنهاية يعني دايما في أول، وإن شاء الله على طول اللي ما أخذ السنة يكون له chance بالسنين المقبلة. حاليا عم صور مسلسل جديد اسمه عندما يبكي التراب، ولا ما بفتكر بنلحق رمضان السنة، بفتكر إخراج مين؟ إخراج إيلي معلوف وإنتاج إيلي معلوف ونص صحافي والكاتب. مين معك أبطال بالمسلسل؟ يورغو شلبي وعدة عدة عدة أسماء ونجوم، الحقيقة هلا ما في عدهم كلهم. شو دورك بالمسلسل؟ اوه دوري حلو كثير، بكره بتشوفوه. شكرا. الإعلامية هلا المر، أهلا وسهلا فيك على موقع شارع الفن. خبرينا اليوم مشاركتك بالميركسدور. أنا ماني عم شارك إلا كإعلامية، يعني لا مقدمة جايزة ولا نلت جايزة، بس عم شارك كإعلامية لغطي الحدث، لأنه الحدث كثير حلو، يعني عم يعملوا شيء على صعيد فني لبناني كثير حلو، أخوان حلو. وأنا بدي أقول مبروك لكل يلي رح ينجحوا الليلة، نحن سربت لنا شوية أسامي، وفي منهم بيستاهلوا ما أخذوا لأنه منهم موجودين مع الMTV أو لأنه ما بعرف ظروف معينة. بتمنى إنه نوصل لنهار من هالأيام كل مين بيستاهل ياخذ، بغض النظر عن أي تلفزيون بينقل، بغض النظر عن أي شركة إنتاج بينتمي لها وكل هالأمور. برنامجك مستمر عبر الجرس خلال شهر رمضان مبارك؟ خلال شهر رمضان رح يصير عندنا برنامج عشية المساء إذا الله راد، إن شاء الله بتكون ضيفنا بإحدى الحلقات، ما بعرف بعد ما قررنا وين، أول ما بنقرر دغري بننزل دعاية. ميرسي جان. شكرا لك. ميرسي جان. أندري داخل إعلامي، مساء الخير. اليوم عم بتشارك حضورا بميركسدور، خبرنا كيف لقيت الفنانين، راضي عن النتيجة اللي سربت شوي منها؟ بدي اقول بخصوص النتيجة، ال event حلو كثير وان شاء الله يصير عالمي، من ال red carpet للنتيجة، وان شاء الله الفنانين اللي بيقبلوا ان شاء الله يصيروا يقبلوا بروح رياضية انه يكونوا في الرابحين والخسران nominés، يعني اذا بدك يكونوا موجودين. مشان هيك النتائج دائما بتتسرب للاعلام، لانه ما في nomination، لانه ما ولا فنان بيقبل يوقف يزقف لرفيقه الفنان الربحان، ما بيقبل يوقف انه ثلاثة ومنه رح يطلع رابح. لهيك النتائج بتتسرب سلفا للصحافة، والفنانين هن اللي بيسربوا نتائج للصحافة، والفنانين هن ما بيقبلوا يكون في مباراة فعلية، لهيك النتائج بتتسرب، لهيك بيكون في معروف مين ربحان ومين بده ياخذ الجوائز. ان شاء الله تصير بهالنقطة بس، ان شاء الله تصير عالمية لسه، والخسران يزقف للربحان بكل بساطة. أندري داخل، شكرا لك. جون فيسكور، اهلا.